السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته البنات. مرحبا بكم معايا في قناتكم مروان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت مقتسم معكم واحد الفطيره اللي عجبتني وعجبت وليداتي بزاف والعائله ديالي. فطيره خفيفه ظريفه وكتوجد في اقل وقت ممكن وبمكونات اللي متواجدين في اي بيت، يعني ما تعكزيش عليها وما كتحتاجش معكم بزاف ديال الوقوف في الكوزينه. وكما كتشوفون هي كتجي خفيفه والصراحه يعني في متناول الجميع. وبقاو معايا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير، ونتمنى نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوناش بالتشجيعات للتحفيز فقط، وبقاو معايا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمكونات البنات غادي نحتاجو 5 ديال الكؤوس ديال الدقيق الابيض، كاس ديال المدافي، ونص كاس ديال زيت الزيتون مخلط مع زيت الروميه، وجوج معالق كبار ديال النيدو، ومعلقه صغيره مخمره فوريه، ومعلقه صغيره من الملحه، ومعلقه صغيره ديال سنيده. وبالنسبه للدقيق حكيت فيه شويه ديال الزعتر باش يعطينا نسمه زوينه، في ما تجيناش العجينه اولا لاباط ما تجيناش سامبل، تجي فيها البنه ديال الزعتر والبنه ديال النيدو في نفس الوقت. نحاولوا ندوبوا هاد المكونات في الماء بطبيعه الحال يكون دافي. نديروا الزيت هو الاول، الزيت كيعطي واحد الهشاشه لاباط. بالنسبه لاباط ديال البيتزا اولا ديال الفطيره كيعطيها هشاشه وقرمشه في نفس الوقت. من بعد غادي نضيف نيدو الكاس ديال المدافي اللي فيه الخماره وسنيده والملحه، نضيف البيض، ونضيف الكاس ديال الماء. بالنسبه للماء على حسب الدقيق، كاين اللي كيتشرب كاين اللي ما كيتشربش. انا في الاول ضفت كاس وفي الاخير غادي نقول لكم شحال استعملت، واش زدت ولا ما زدتش. المهم غادي نحرك البيض ديالي مزيان مع المقادير الاخرى والدقيق حتى ينسجم لي مزيان. وهنايا قصحت معايا شويه العجينه، غادي نزيد عليها نص كاس ديال المدافي، يعني المجموع ديال الماء هو كاس ونص ديال الماء في 5 ديال الكيسان ديال الدقيق الابيض. من بعد ما زدت نص كاس ديال المدافي طربتها مزيان، غادي يجي القوام ديالها بحال ديال الكيكه اولا فايت واحد شويه بواحد نص كاس. غادي نضيف الخماره الفوريه في الاخير، نحاول نطرب مزيان. شحال ما طربناها مزيان غادي تجي مفشفشه وخاويه من الداخل، يعني ما غاديش تجي مدقصه. هذا هو القوام ديال الفطيره كما كتلاحظوا، بحال القوام ديال الكيك. من بعد غادي ندهن المول ديالي بالزبده وشويه السميده اولا الدقيق اللي متوفر عندكم، وغادي نحاول نفرغ الهواء اللي بالداخل ديال العجين. انا هذا المول هو اللي كنستعملو في الكيك. بالنسبه للكيك كنستعمل فيه 4 ديال الكيسان ونص ديال الدقيق، وهنايا في الفطيره استعملت 5 ديال الكؤوس ديال الدقيق. يعني نفس المول اللي غادي تستعملوا فيه الكيك. كل مول شحال كيهز، كاين اللي كيهز لنا 3 ديال الكيسان، كاين اللي كيهز لنا 4، كاين اللي كيهز لنا 3، كل مول وعلى حساب. المهم المول اللي غادي تستعملوه غادي تكونوا ديجا شادين العبار ديال الكيكه ديالكم. غادي تزيدوا عليه نص ديال الكاس ديال داك العبار اللي زايدينه او كاس على حساب الدقيق اللي متوفر عندكم، كل دقيق والنوعيه ديالو. صافي غادي نحاول نبسطها بشكل متساوي وندخلها للفران اللي يكون سخون على نار مهيله، ونحاول نتقبها بالفرشيطه. من بعد ما طابت هي هذه نحاولوا نخليوها طيب على خاطرها راها دغيا كطيب ماكسيموم ربع ساعه،
يعني ما شدتش معايا بزاف ديال الوقت. غادي نستعملوا هنا زيتون مقطع، فرماج احمر والطون، زيتون اسود. وعندي هنا لاصوص مطيشه اللي سلقتها وطحنتها. تقدروا تستعملوا السوليس اللي جاهز. هنا بصله مشحره، فلفله خضراء وحمراء حتى هما مشحرين. غادي ندير لاصوص ديالي هي الاولى، نزيد عليها الكيتشوب واحد الكميه باش غادي يجي مخلط لنا الذوق بين الحار والحلو يعني المالح الحامض. هنا درت واحد المعلقه ديال الصلصه الحاره ولاصوص طوماط ولاصوص كيتشوب. نحاول ندهن بها لاباط ديالي كامله الفطيره. ندير البصله، من بعد ندير الفلفل الالوان، نحاول نسرحها على مستوى الفطيره. نقدروا نعوضوا الطون بشرائح ديال عفوا بقطع ديال الدجاج اولا لاذان اولا الكفته، كل واحد الحاجه اللي متوفره عنده في الدار على حسب الحاجه اللي متوفره. وندخلها الفران يتحمر لي شويه الفرماج. بالنسبه للفرماج حتى هو اختياري، تقدري ديريه تقدري ما ديريهش، ماشي ضروري. وغادي نحاول حتى يقرب الوقيته ديال الكوتي اولا الوقيته ديال العشاء عاد نحمرها. تقدري تخليها جاهزه في الفران وما تشعليش عليها. وهذا هو الشكل النهائي ديالها بعد ما طابت. الصراحه البنات نتمنى تجربوها، كتجي رائعه بزاف ولذيذه وما كتاخذش معانا نهائيا بزاف ديال الوقت. والصراحه انا من البنات اللي كيعجبني نجرب شي حاجه اللي كتكون سهله ودغيا كتوجد، بما اننا في عصر السرعه اي حاجه خصنا دغيا توجد. هذا هو القوام ديالها، كتجي مقطنه من الداخل مفشفشه ولذيذه في نفس الوقت. عجبت الاطفال بزاف. بالنسبه لبنتي وولدي الصغير صراحه حماقوا عليها، جات خفيفه. يعني بيتزا شحال من خطره كتجي لولدي شويه قاصحه، هذه جات رطبه يعني على حسب السنينات ديالو. ونتمنى حتى نتوما تجربوها لوليداتكم، وإلا عجبتكم ما تنساوناش بالتشجيع ولي لايك، والى اللقاء.